صباح الخير الاخوان. جاو صبحوا علينا gendarmes هنايا في البلاصة اللي كنا فيها، قالوا لهم ممنوع حيت كتهبط عندهم الطياره، كتهبط هنايا قريبه لهم، عندهم البلاصة اللي حطينا فيها la tente قريبه للبلاصه اللي كتهبط الهليكوبتر. صافي ما لقينا ما نديرو، حنا دابا كنجيو. مقدرتش انني نخرج نصور برا حيت هما كاينين، ما قدرتش نقولو شي مشكل يقول لك لا اجي انت اش كدير كدا هادي. اللهم نتفاداو الامور دوز بخير وبسلام، هادشي اللي كاين. المهم انا نصور لكم en face معايا تشوفوا شنو كاين. ها نتوما وائل هو كيجمع في la tente ديالو، وانا راه كنجمع في المسائل ديالي. البلاصة اللي جاو عندنا فيها الاخوان، جاو عندي انا بعدا الاول فياق صبحوا علينا الاول، وائل ما قدرش يخرج. دابا هذيك البلاصة اللي كتبان لكم لهي راه هي كتهبط فيها الهليكوبتر لهي، وحنايا جالسين هنا قريب ال chantier. علاش جلسنا حدا ال chantier؟ حيت طاح علينا الليل والعيا ما قدرناش نمشيو نطلعوا الفوق ولا نمشيو شي بلاصة، كنا زعما باش الصباح نفيقوا الصباح بكري مع 5 صافي ونجمعوا حوايجنا حدا ال chantier دغيا بالخف. الساعة جاو صبحوا علينا ولكن ماشي مشكل. وبعدا اليوم راه مشمش شوية الحال، واخا كان البرد البارح، اليوم راه مشمش شوية الحال، تبارك الله راه الدنيا خضرا. المهم هذيك البلاصة لهي فين كتهبط الهليكوبتر، جاو دازو ال gendarmes من هنايا بلاصاو من لهي جاو عندنا. في الاول ما قدروش يفيقونا يقولوا لنا شي حاجة حيت حسيت بالحركة انايا، بقيت جالس في بلاصتي واحد شوية عاد جاوب المقدم وصيفطوا لنا المقدم، جا كيف قال لي السلام عليكم وخرجت عنده. صافي ملي خرجت عنده عاد جيت عندهم هنايا، بقاو كيهضروا معايا هنا شنو كديروا كدا هادي راه ممنوع هنايا وهاديك. قلت له حنا راه جينا كنخيم، جينا مخيمين، طاح علينا الليل هنايا صافي بتنا هنا. قال لك لا يجي شي واحد يضربكم بشي حجره الله يسر ولا شي حاجة. قلنا ود الشرع عارفين، وحنا راه الفا والعقارب ما دو معنا والو، بقى بنا. ايوا الاخوان غنمشيو لهيه ان شاء الله بالودان. ايوا ما بقى لينا والو. يلا الاخوان نهاركم مبروك، صباح الخير، برعاية المخزن. ايوا حنا جمعنا ال matériel ديالنا. كاين واحد اللعيبة بانت ليا مكتوبة لهيه في البلاصة اللي قلنا كيهبطوا فيها الطيارة، ولكن بانت ليا مكتوب فيها واحد اللعيبة اخرى كاتبين فيها هنايا مشروع بناء مسجد الخير. هاي مشروع بناء مسجد الخير، حي أليلي. يمكن هنا واقيلا فين غادي يبنيو، واقيلا هنا البلاصة اللي جا دونا على ال gendarmes قبيلة، قال لك يهبط فيها الهليكوبتر، هي هادي هنايا في هاد l'espace هذاك الشوط فيه الهليكوبتر. هادشي اللي قالوا، داكشي علاش جاو لينا. حنا كنا لهيه بين دوك جوج الشجرات، ايوا كنتسناو شي auto-stop، باقي ما بان حتى واحد. ايوا ها حنا في الادغال، نتادغلوا في الادغال. هادشي اللي كاين. الجو راه زوين الصراحة، الجو رائع الى غاية روعه. oui وعيل الثلج اخوان، كاين الثلج، غنمشيو للثلج. راه والله الا كاين الثلج. اش بان لكم الاخوان؟ طلعوا طلعوا وائل اللي لا طلعوا الثلج اصلا، غنشريو جوج manteaux وغنمشيو. راه غنطلعوا الثلج اصلا، راه غنشريو جوج manteaux. يلاه الاخوان حيد، الله يعاونكم. وعليكم السلام. فهمتي راسي اخوان، حنا دابا غنمشيو نمدوا الوالد. هادشي وحين عندك. عندك يطير لي هادشي. سير صافي بقى تما انت. قاد قاد ما درتيش الشبكة مزيان. والا هو كيصاوب لينا في العيبه بصح. شباب حنا يلاه وصلنا دابا لبين الويدان، غنحاولوا نهبطوا نفطروا. من هنا لا، من هنا حالة سهلة. نهبطوا نفطروا ونريحوا لتحت ونمشيو ديك الساعة نرتاحوا تما شوية. الله يحفظك. ما عندكم الى الطبيعة، الى الواد، ديال الواد ديال قلت لك ديال الواد. صراحة الجو بارد شوية معتدل الى غاية الاعتدال، ياك؟ الى غاية. يلا كلام ممنوع الصيد. ناري مش معايا la canne ديالي، كون شفت la canne والله تنصيد، ولكن الصراحة حنا دايرين لك ممنوع الصيد، interdit تصيد. وائل خوك كيعيط لك. شكرا. ها انتم الاخوان شوفوا على منظر كي داير، شوفوا على منظر تبارك الله. صديقي فين نمشيو؟ نمشيو قدام. يلا اخوان، حضروني كشافي. حنا دابا بين الويدان، حنا حدا الواد دابا، الواد هو مورايا كيف ما كتشوفوا، en face معايا الجبال. شوفوا على منظر تبارك الله كي داير، شوف ما شاء الله واعر. وهذا الواد هذا الماء ديال السد. ايوا دابا غادي نحطو المسائل ديالنا تانستالاو هنا ونرتاحو وندوزو العشية هنا ونشوفو الليل فين غنباتو والغد الليل فين غندوزو ان شاء الله. مبقاش لا. اخواني اخواتي، من بعد ما كنا بغينا نعومو ويتحرك الريح، قلنا اش غنديرو واش غنديرو، قصينا حنا قسم الله، غنجمعو دابا ال matériel ديالنا وغنتحركو غنرجعو للازلال، نحطو الحوايج ديالنا عند واحد السيد تما كنعرفو، ناخدو من عنده واحد المونطاج، ناخدو معنا مونطاج ونقصو في ال bagage ديالنا، وغنطلعو ديك الساعة ان شاء الله. غادي نطلعو الاوزود، من اوزود ان شاء الله نطلعوا للجبال ديال الترجن، نروحوا فيها شي نهار ولا يومين، عاد ديك الساعة نرجعوا ان شاء الله ونكملوا طريقنا. Peace and love. خليكم مع هذا المنظر، هذا ماشي هذا المنظر، هذا المنظر. شباب حنا دابا في وزيرت، يلا وصلنا ليها. ها هي وزيرت. واوزيرت فيها السياح، فيها بزاف الحوايج. حنا في الميني بيس، قلنا تقريبا شي ربع ساعة ونوصلوا لإنسفران. ايوا انا بعدا عييت مع زيت الصاك وضربنا به الطريق على رجلينا، عييت ديال بصح. المهم خليكم معانا. شباب هي ال cathédrale، الجبل ديال ال cathédrale ها هو. حنا en face مع دابا الاخوان، غنمشيو دابا تانستالا واحد الواد، نعمر شي تكه ديال اتاي قصيو، عاد ديك الساعة نكملوا الطريق ديالنا. شباب ها هو ال cathédrale. 10 دراهم خبز، 10 دراهم. فين الخبز؟ غنبداو نبيعو الخبز. ها هو خبزه 10 دراهم. يلا شكون قال؟ وائل الدراري خصهم خبز غادي يبيع لهم خبز 10 دراهم. طلعه ديال العصير 20 درهم. زيد بسم الله بسم الله. اخوان دابا حنا الدراري وراوني، نعتوا لي واحد المراكشين، نعتوا لي من هنا ندوز، وحطيت la tente، خلونا هاد البلاصة دي باش نحطوا فيها la tente. السي وائل باقي مولف الطريق ديال زاكوره، مولف الحجر ديال زاكوره. شوف منين دايز تماك اخويا، باقي كتفكر زاكوره. اخويا هذيك خلاتنا نولفوا العذاب، ولفنا الحجر اخويا. والله الا هي الطريق من هنا ساهله وانا ولفت نجي. ها هي الطريقة الاخوان من هنايا، الرق بالخف خفيفة جابني مع الدري هذا مسخوط الاول. انت شوف امك دعات معانا، امك دعات معانا، ولكن هاد السخط اللي نازل عليك ما عرفت منين اخويا. خويا هادشي اللي عطا الله. طلع اخويا خلينا نتانستالاو. هانتوما الاخوان، ها البوطه عندنا كلشي كاين ناضي. انا كندي تلاقينا مع ولاد العمالة، مع ولاد كازا، بقينا مع ولاد كازا. صراحة ولاد كازا كيتفاهموا، والله حتى حروبات وحق الله. انا دري ولد حي مولاي رشيد هنايا، عين الشوق، ولاد برنازيل. ها هو كاين العود باش نشعلو. ايوا الاخوان شوف غدوز ناضي، غدوز ناضي. اخوان les tentes ديالنا ها هما. ال cathédrale، ها ال cathédrale راه هو، ال cathédrale راه هو. ها les tentes كلشي ناضي كناضي. ها وائل كيهضر مع الوالدة ديالو. كاين مورانا شي دراري قراب لينا في كازا والنواحي. كما كتشوفوا راهم حاطين المسائل ديالهم تما، راه معيزات لهيه. ايوا منظر زوين. باغي تصيفط شي واحد؟ يا سلام. OK. سلم عليها.